فلا تقهر وأن السائل فلا تنهر وأن بنعمة ربك فحدث. اللهم يا رب اجعل سفرنا مسارنا هذا مسارا سالما ورجوعا رجوعا غانما بإذن الله. اللهم اكفينا شر ما قد سفينا. اللهم لك الحمد الذي عافانا وآوانا وسقانا وطعمنا. الحمد لله والشكر في نعمك علينا. الحمد لله والشكر عافانا في أبداننا وأسماعنا وأبصارنا. والحمد لله والشكر في رضاك في العطاء والمنة. الحمد لله والشكر لأمن بلادنا. الحمد لله والشكر على هذا المجمع اللي وفقنا الله توصلنا لهذه العلاقة هذه اللي كيقال الاخر كنتمتعوا بها دابا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخير كله واليك يرجع الامر كله وبيدك الفضل كله. لك الحمد يا مالك الملك في الدنيا والاخره. حمدا طيبا نقيا دائما مباركا فيه يملا السماوات والارض ما بينهما كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك ومداد كلماتك ورضا نفسك وتعداد مخلوقاتك وسعه عرشك ورضا نفسك حتى ترضى. لك الملك يا قادر على كل شيء ويا مقتدر يا مالك الملك يا خالق الخلق يا نور السماوات والارض يا بديع السماوات والارض يا حبيبي يا الله يا مولانا يا الله يا مولانا يا الله. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من اعمارنا وارزقنا اعمالا صالحه ترضى بها عنا وتب علينا يا تواب يا عظيم المغفره ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله
Ah, il y a des gens. C'est ça? Voilà.